هذا قفل. اليوم احنا من جهة النزيزه، قالوا لنا تعال من جهة النزيزه، خلينا نشوف الوضع ايش راح يطلع لنا اليوم. تابعوا الفيديو مالتنا تكمله الجزء الثالث. خلينا ننزل، خايفين من شغله واحدة. او يتكلم. اي هاي اللي تخوف. هو كله حجر هذا هنا. اي، شو تقول؟ ماكو شيء هنا. كان هنا تعبان من جهة النزيزه، راح نروح يم الجسر ونشوف الوضع شنو. مو هنا. ايه. فقرنا هذا يصير سمك. ساعة قال هذا طيرتوا السمك، هو اصلا سمك ماكو. ماكو سمك، احنا بدنا نغير الفكرة على مود يعرفون السمك. نغير مكاننا احسن. هسه احنا غيرنا مكاننا، كنا بنهاية النزيزه، جينا يم الجسر لان هناك المكان اعتقد نظيف. خلينا نجرب هنا ونشوف. خليك وياه، خليك وياه، خليك. إيه. ما ادري، شوف شنو يطلع لنا. هذا قفل. شو شفته ابو عبود؟ على عندنا قفول. هذا قفل. طب هذا ثاني قفل. انا نسيت البس الجفوف. دقيقة، خل اسحب. هذا قفل صدق قديم. خل اسحب الكاش. هذا قفل لقينا. شلون؟ هذا غير قفل ابو عبود. شنو هاي شلون؟ انا خايف من هاي الشغلة. قفل هنا بالشط. يقولوا متى تلقى اقفال افتحها. احنا اول ما فتحنا طق بدينا. نفتحها هاي لو نعيفها؟ افتح افتح، اشوف شنو هاي ورقة شنو. انا خايف من هالسالفه بس راح نفتحها. بس دير بالك محمد، يقولون ما يصير. لا ليش؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ابو عبود هاي يمكن كتابات؟ والله شنو ملخصتك محمد؟ ورقة. افتح على كذا. خلينا نشوف شنو هاي الكتابات والله. شخابيط ما نعرف هاي ايش راح يطلع لنا ابو عبود. دير بالك ابو جاسم. دير بالك محمد، شنو هاي؟ يا بي يا بي. بسم الله بسم الله. احنا المهم فتحنا القفل. كتابه غريبة. شعر ما شنو محمد، دير بالك. اعوذ بالله من الشيطان. اعوذ بالله من الشيطان. وهذا شمرنا القفل. اعوذ بالله من الشيطان. هاي الشغلة مو سهلة، مخيفة شوية. نظفت الشط وكملته، هاي الحجر اللي ما يخليه.